ايام هذه كتعلن على انتاج ايفون 17 اللي خرج ب couleur ديال اللباس اوزوماكي ناروتو. وفي نظركم نتوما شحال الثمن اللي يساوي به هاد ايفون 17 في المملكة المغربيه؟ ونديروا داك العملية الحسابيه اللي كتسمعوها بزاف، مثلا في بعض المقالات كيقول لك شحال خاص المواطن الاماراتي من نهار يخدم باش يشريه، وشحال خاص المواطن الامريكي من نهار ديال الخدمة باش يشريه، وشحال خاص المواطن المغربي من اليوم في العمل باش يشري، اعتمادا على الصاليرات. نديرو حنا مثلا اقل تقدير هو 500 دولار. فاعتمادا على الصاليرات، المواطن الاماراتي خاصو سيمانه باش يشري ايفون، اما المواطن الامريكي خاصو 5 ايام ديال الشغل، والمواطن المغربي حسب الاحصائيات كما جاء في المقالات خاصو 48 يوم من العمل باش يشري هذا الايفون الجديد. Oh, hey, Orange. So this is iPhone 17 Pro. جميل، هاد ايفون 17 خرج حتى هو ايفون 17 normal، ال Pro وال Pro Max، والنسخة المصغرة الصغيرة ايفون ال Air، وما بقاش.